أعلنت وزارة التعليم العالي والبحث العلمي في بيان لها عن توقيع منشور وزاري يتعلق بالتسجيل الأولي وتوجيه حاملي شهادة البكالوريا، حيث سيتم الاعتماد على الرقمنة في مختلف مراحل التسجيل الأولي وتفعيل آليات الدفع الإلكتروني لحقوق التسجيل. وجاء أيضا في ذات البيان للوزارة: يتم إدخال تعديل على الشروط البيداغوجية الإضافية للقبول في التسجيل لاعتماد المعدل المحسوب بين معدل البكالوريا وعلامات المواد الأساسية في الشعبة، مع الإبقاء على إجراءات التوجيه بالاعتماد على الحد الأدنى للرغبات، ويقدر ب6 اختيارات، وحد أقصى يقدر ب10 اختيارات.